المناشف الصرمة يا ولد، جيبن من البراني أوامر. فوتت الحمام نعنشت قلبي. حمام أريحا حمام قديم زمان ولحد الآن شغال، والحمد لله بعد ما انضرب رجعنا رمموه وشغلوه. ليفي وصابون فرفحوا فؤادي، جيبوها صرة وهاتوا زوادي. الحمد لله يعني رجعنا فتحنا الحمام ورممناه وزبطناه من 24. الزبون اللي عنا بيفوت بيحس حاله انه تعبان، ثم بيفوت بيتحمم وبيطول بالحمام، يعني بياخذ له وقت ساعة ساعتين 3 ساعات يعني قد ما كان، فبيطلع ما بيحس بحاله انه هو طلع ما في شيء. عرفت شلون؟ بالنسبة للخدمة، الخدمة ممتازة جدا، في أراجيل، في شاي، في قهوة، في مليسي، والشباب كلها ممتازة هون. يا بعد قلبي.